الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم خوتي وجميع المشاركين تاعنا، مرحبا بكم على قناه هواريسات. قناه خوتي المعروفه تاعكم بمراقبه حل الاجهزه وتطويرها ومراقبه اي حاجه، اي مراقبه اي موضوع يتعلق بعالم الصوت واجهزه الاستقبال وتطويرها. كما راكم تشوفوا معنا الان جهاز جيون الكترونيك عذرا خوتي طياره فاتت على الكاتكا جيون او تي تي 750 كاتكا الير. كما راكم تشوفوها جهاز رقمي، الجهاز هذا اللي كما تعرفوا خوتي ورايح نقول لكم عليه واش فيه 2 فوريفر اس دي اس، فيه 2 سيرفر فوريفر انترنت، وفيه 2 اي بي تي في ابولو نورمالمون. الخصائص التقنيه اللي فيه كما راكم تشوفوا خوتي، فيه بيان سور الواي فاي، سمارت تي في، اندرويد، بلوتوث، اي بي تي في، في او دي، فيه الميرا كاست، فيه الملتي سكرين دي ال ان ا، وفيه اليوتيوب. جهاز بي اس او تي تي، فيه ملف رئيسي اش 265 درجة عالية. كما راكم تشوفوا هذا هما بحث جوجل متصفح، يدعم جميع صيغ دقة الشاشة. جهاز حقيقة رايح نفتحوه معاكم ونشوفوا الكوتي ديزاين ديالو. عذرا قريب على بركة الله خوتي نفتحوه قبل كل شيء نشوفوا لي زاكسيسوار اللي معاه. اون كوموند مختلفة على الأجهزة الأخرى كما راكم تشوفوا، ولكن راح نسيولو تاع 2500 نشوفوها واش تخدم ولا لا باش نسهلوا الأمور على خوتنا. فيها ان ترانسفورماتور تاع الضوء، فيه 12 فولت حتى 2 امبير، فيه ان كابل اتش دي ام اي بيان سور ماشي 4 كا خوتي، كابل فيه 2 بيل بيان سور. هذا هو لي زاكسيسوار اللي جاو معاه. فيه اونتين واي فاي ولكن سي جوست فيلتاج لانه يحتوي على واي فاي لاصقه فيه، هذا سي جوست باش نديروا له لو فيلتاج. الجهاز تاعنا هذا هو هذا هو شكل رائع كما راكم تشوفوا، حديد هذا هو الجهاز تاعنا. فيه الفاصل ديالو هوب سيبور مارش بيان عذرا، فيه بوطون الوماج باش تقلب من الفوق، وفيه نافيشور هنا كما راكم تشوفوا. اون اريير فيه 2 ال ام بي كما قلت لكم، فيه اس دي اس نورمال، فيه 2 تونيل ال ام بي ان والاوت، فيه الافي، فيه بي في اوت، فيه يو اس بي 2.0، فيه ميم كارت اس دي كارت ميموار، وفيه لان، وفيه نوتر بور يو اس بي 2.0، وفيه لا اونتري تاع تاع الالكتريسيتي تاع الترانسفورماتور هذا. وفيه هذا هو بور الواي فاي كما قلت لكم ان فيلتاج يدور هنايا باش لي بروف دو فرونسي ما يحاسبوناش على الغلطات الاورتوغراف اللي رانا نديروهم بالك. هذا هو الجهاز تاعنا، الجهاز حقيقة شباب. هذا حطينا اون فاس ليكرون ونقول لكم هذا هو الجهاز. نقلعو كاع من السيبور. هذا هو الجهاز تاعنا، رايح نبلاصيوه في جهاز التلفاز تاعنا ونديروا له التحديث خوتي. الرابط تاعو اسفل الفيديو مع ملف القنوات باذن الله راح تشوفوه كامل اسفل الفيديو. التحديث تاعو خوتي فريمون يرفد كاباسيتي كبيره 500 ميجا، يعني يطولكم في التحميل. رايح ان شاء الله نرفدوه ونديروا تحديث معكم، وما ان شاء الله رايح نديروا ملف القنوات
ونفعلوا السيرفر ديالو ونشوفوا قنوات المراعي فيه. فوالا الجهاز تاعنا كيما راكم تشوفوا راهو في التلفاز. نديرو لا كونفيغوراسيون ورانا نستناو الفيشي اللي فريمون فوالا نديرو 1080 لانه عندنا الجهاز برك فوالا التوقيت نديرو اكزيت مباشرة. هذا هو الميني ديالو. هذا كما راكم تشوفوا هذا هو الميني. ميني بيان جاي مختلف على اللي موالفين لي ميني مختلف كومبلي على اجهزة جيون. ا بي بي شانيل انستالاسيون يو اس بي ا بي كا سوفتوير. رانا نستنى هذا الميني فريمون جاي رايح ان شاء الله غيكمل التحديث. راهو 57% ان شاء الله، راهي 57% راه شويه يطول ولكن نصبروا معاه. كونيكسيون راه 58 دروك. ميم ملف القنوات راه واجد عندي ان شاء الله راح تتابعوه حتى هو اسفل الفيديو وتتابعوا عدة روابط اخرى خوتي. وما عليكم غير دعمونا وبارطاجي وابونيو معنا ليصلكم كل جديد باذن الله. هذا هو نستناو الملف ونكملوا الفيديو تاعنا على بركة الله. على بركة الله كما راكم تشوفوا خويا خوتي التحديث. هذا هو السوفتوير الدوسي. هذا هو بداية علير نديروه ونخليوه يدير تحديث كما راكم تشوفوا اوتوماتيكمون كي تكليكيوي رايح يربوتي مباشرة. هذا التحديث هذا هو رايح نخليه حتى هو يطلع هنايا غير بشويه. هنايا باش نوريكم هنايا راه يطلع غير بشويه درجه درجه حتى يكمل. حنا خوتي باش ما نطولوش الفيديو باش ما يقعدناش 45 دقيقه ولا 50 دقيقه ولا ما على بالي شحال. حنا رايح نخليو حتى كيرو ديماري او يطلع كما راكم تشوفوا راه يمحي راه يكتب راه يدير تحديث. باش ما يطولش علينا خوتي خليوه حتى يكمل ونكملوا معكم الفيديو باذن الله. الجهاز تاعنا هو ولا اشتغل كما راكم تشوفوا. نوليو نديرو كونفيغوراسيون كما كنا قبيله. نديرو اكزيت ديس تي في دوز نون سيبورت 4K اوتوماتيكمون نديروها غير 1080. نديرو اكزيت مباشره باش ما نبقاوش اكزيت مباشره. نفوتو ملف القنوات نمشيو نفس سيستم APK موفي اوردر تو سوفتوير. هذا نورمالمون لامواس تاع الجهاز. فوالا جيون قادر درتوهم في دوسي داتاباز. نديرو باك داتاباز سكسيسفول سي بون. فوالا كيما راكم تشوفوا ملف القنوات بيان انستالي. الجهاز تاعنا راهو بيان انستالي. شوفوا ساتيليت واش فيه. نديرو بدرسات. هذا هو ما رايحش ننسيهم الان. رايح نوريكم كيفاش تضيفوا ملف القناه نضيفوا التردد هذا الجديد وكيفاش نربطوه بالواي فاي. رايح نديرو شغل نهضروا عليه
كيفاش نديرو الويفي، كيفاش الان نشوفو كيفاش على ابولو اعدادات ردوهم فرونسي لانه لا داتاباز اللي عرفناها اس تي بي ها نديرو اللغة الفرنسية. فوالا باك لو طون كشتريكلو او اس دي ريكلاج تاع ليماج بارامتر انجسترمون. فوالا هيا بور لو تايم شيفت كيما راكو تشوفو اوتو تايم شيفت ديروها ايتان ولا ريكلاج ديفير كونترول بارونتال. هادي باج إعادة ضبط المصنع انفورماسيون سيستم. هذا هو رايح الان نجربو فيه الويفي، ولكن خوتي ما نجربوش في الويفي باش السيرفر تاعو ما يتاكتيفاش الان. رايح نضيفو قنوات المراعي ونجربو من بعد باذن الله السيرفر. الى قدرنا نجربوه، ما قدرناش نجربوه راح نديرو عليه فيديو مره اخرى باذن الله. هذا اوتوماتيكمون مكتوبه ريزو. نجيو هنايا هذا هو مام البلوتوث سيتو الا تقدروا ديروا البلوتوث. هذا هو سما تقدروا ديروا نورمالمون كيف البلوتوث تقدروا ديروا كاسك بلوتوث ولا سوري بلوتوث ولا تقدروا تكون ديروها نورمال على اللان 3 جي والفي بي ان. اودر بارامتر دوروا الانستالاسيون. هذه هي ريغلاج اونتين نورمالمون ريشاش افيغل ريشاش تي بي لا نمشي نحوسو على التردد اللي رانا باغيينو اللي هو 12300 اللي 12341 التردد الجديد تاع قنوات المراعي 341. دراسات فيريفي اسكو عندهم قمر سبيسيال وحدهم ولا لا. نورمالمون لا. هاد الملف القنوات فيه الطور، فيه الأسترا 28، فيه الأسترا 23، فيه الأوتيسات دبليو 5 بلغاريا سات، فيه عدة أقمار رايح تستفادوا منه إخوتنا الكرام. نوليو الانستالاسيون، نوليو ريغلاشونتين، نديرو هنايا اوكي على نديرو اجوتي، نكتبو 12341. Voilà, 41 27500 horizontal add transponder. نديرو لو بوطون دار pour la recherche، نديرو وي ونجربو. السينال ما طلعش ولكن رايح نشوف السينال تاعنا خوتي ونقولكم بركة الله. رايح نشوفو كيفاش اجوتيو لاشين لي شان هادو خوتي بعد ما عدلنا لو سينال كيما راكم تشوفوها هو طلع، والتردد هذا هو 12341. وكما راكم تشوفوا السينال عندنا هنا طلع لانه كنا غالطين هنا في التونال، كان دو من قبل باكر راكو روماركيتو معايا. بعد ما سيليكسيونينا هذا نكليكيو لو بوطون فيرت باش نرشاشيو هيا لا ريشيرش شاش تي بي. هذه هي نديرو سوبريمي اللي دخلناهم باسكو سيت دخلتهم قبل. هذا هو
لي شان تروفي كاين 10 تي في توتال 10 راديو زيرو. على بركة الله رايح ندير باش نديرو لي شان رايح ندخل كي ندخل السيستم تاع لي شان باش التصويرات صغار وما نوقعوش في المشاكل اخوة تاعنا على بركة الله. هذا هو فوالا ايديسيون شان كيما راكم تشوفوا ليماج هنا راح تصغر. هذه هي نديرو بلاي بالغوج فوالا. هذا هو كيما راكم تشوفوا ما نقعدوش فيهم بزاف ما نطولوش باش ما نوقعوش في المشاكل. هذا هو الجهاز تاعنا فوا تاعنا. بعد ما كشنا قنوات المراعي كيفاش دخلناهم كامل هنا نجيو للميديا كيما راكم تشوفوا بار يو اس بي. تقدروا كان عندكم تقدروا مام تضيفوا لي زابليكاسيون اللي فيه. تقدروا مام جو بونس تقدروا تزيدوا الجوجو هذاك ابيكا. اي حاجه نورمالمون ابيكا فورم ابيكا تقدروا تنستالوها في هذا الجهاز لانه اندرويد. فوالا هنا نشوفوا بعد كيما هنا هذه اوردر ريغلاج سيرفر كي مينو او شار ريموف. فوالا تيب سيرفر نوليو هذه كاينه ريزو كاين اب بي لي زابليكاسيون اللي فيه كاين راح ندخلو توت نشوفو. فوالا هما لي زابليكاسيون اللي فيه كاين الابولو كاين الكروم كاين فايل ماناجر كاين ايد امري كاين الميراكاست كاين الكودي. فوالا ما يوتيوب نتفليكس خوتي اللي حقيقة كاين في لا بلاي ستور ويقدر في او دي واليوتيوب. ونشوفوا تروازيام باج واش فيها تقدروا تزيدوا. هذا هو ليزابليكاسيون اللي فيه بيكتور. رايح نخرج نشوف توت نفس الشيء. على نفس الشيء على ريزو شانيل. هذا هو الميني اللي فيه. اخواتي انا بغيت نفكركم بواحد الشيء كاين اكتيفيت ديكودر تاعو ديروا اف 1 نورمالمون كاينه اف 1 ها هي اف 1 22 ماشي 222 ماشي 111 كما الاجهزه الاخرى 222. و بور اكتيفي لو سيرفر ما عليكم غير تبلاصيو الانترنت يتاكتيفا وحده مباشره. السيرفر فور ايفر خوتي بعد التحديث هذا اخير راه صار فيه مشاكل اللي شان فرونسي ماشي كاميرا مفتوحين لانه طلبوا فيها ان شاء الله فيها بالك واحد التعديل تاع تحديث رايح نشوفوا منا من الايام القادمه ان شاء الله رايح تبان باذن الله. هذا هو اخوتي الفيديو تاعنا لنهار اليوم. معليش ما اكتيفيناش لو سيرفر ولكن رانا فتنا على عده محاور في هذا الجهاز. هذا حقيقه جهاز اللي يبان تري بيان يبان جهاز مليح يبان مام الريزولوسيون تاع ليماج دوموند عليه يكون تيلي 4K يعني سور يخرج ايماج 4K في لي شان 4K ماشي في اي شان راح تشوف ايماج الترا اتش دي لا في لي شان 4K ويكون الكابل 4K ويكون تيلي 4K يعني هاد ثلاث صوالح هادو يلزم يكونوا متوفرين الجهاز الكابل والتلفزيون اون بليس لاشين ولا الفيديو يكون 4K. هذا هو اخوتي ما لي غير نقول لكم بقيه نهار سعيد اخوتي ونهايه اسبوع موفقه لنا وليكم باذن الله. ابونيو معنا باش يكون كل جديد اخوتي. السلام عليكم. فوالا ويفي
majuscule. Ok, connect loge. Voilà, il est connecté. Back, exit. Serveur. Disconnect. Load بالbleu. Le serveur activé. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة. Thank you.